السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة في سلسلة دروس الكالر جريدنج فوتوشوب هنتعلم نعمل تأثير اسمه سيان بلو ليف كالر افكت، اللي هو بنلون زي ما انتم شايفين في الصورة اللي قدامنا أوراق الشجر الخضراء للون الأزرق السماوي. ومش بس كده، وهنحفظ كمان ده على شكل أكشن نقدر نستخدمه بعد كده في أي صورة تانية بمنتهى البساطة، خصوصا لو معانا كميات من الصور. هنتعلم النهاردة نعمل التأثير وكمان نعمل له أكشن. في البداية هنروح على الصورة وهنعمل كنترول جي عشان نعمل منها نسخة تانية احتياطية، وبعد كده لازم نحولها من سمارت اوبجكت لراسترايز اوبجكت، لأن هي لو سمارت اوبجكت مش هنقدر نعمل التأثير اللي هنعمله، يبقى احنا حولناها لراسترايز لاير. بعد كده علشان نبدأ نسيف الأكشن هنروح عند ويندوز، هنجيب الأكشن من قائمة الويندوز. هعلمكم النهاردة ازاي تعملوا أكشن. هنروح عند قائمة الأكشن وهنعمل في أول خطوة فولدر. الفولدر ده كأنه فولدر هنجمع فيه الأكشن اللي احنا عايزين نعمله. هنسمي الأكشن سيان بلو ليف عشان احنا هنلون الأوراق الشجر. وبعد كده جوه الفولدر ده هنعمل الأكشن. ازاي هنعمله؟ هنروح عند علامة البلس اللي تحت نضغط عليها وهنبدأ نسمي الأكشن اللي احنا عايزينه كمان اسمه سيان بلو. سيان بلو خلاص، هو محطوط في الفولدر بتاعه. فين الفولدر اللي احنا عملناه اللي هو السيان بلو ليف؟ بعد كده هنا في اختصارات لو انتوا عايزين تحطوا اختصار بحيث ان انتوا على طول يظهر الأكشن، لكن انا مش بفضلها واخليها نون. بعد كده هنضغط على ريكورد التسجيل. دلوقتي لما نعمل ريكورد اي خطوة هنعملها هيسجلها الاكشن ده. تمام، طيب نبدأ نشتغل. هنروح اول خطوة عشان نعمل التأثير ده، خطوة مهمة جدا ان احنا نغير المود. هنروح عند ايمج وهغير المود من ال RGB color للاب color، نوع من انواع المود الكولر. هعمل don't merge ليها و don't raster. خلاص، هنروح بعد كده عند الشانل، يعني حولناها للمود اللاب كولر. وبعد كده هنروح عند الشانل القنوات. هنا القنوات مختلفة، منها لاب ولايتن واي وبي، مختلفة عن قنوات الار جي بي. هنروح في البداية عند قناة الاي. خلاص، وهنضغط على كنترول اي علشان نحددها كلها، وبعد كده كنترول سي عشان نعمل لها كوبي. وهننزل عند طبقة البي ونعمل كنترول كنترول في. تمام، طيب بعد كده بعد ما نسخناها بدأ يظهر معايا التأثير زي ما انتم شايفين. تمام، حلو جميل جدا، لكن هل هو كفاية كده؟ لا طبعا، لازم بعد الخطوة دي نعمل خطوة مهمة جدا اللي هي نبدأ نغير الأول المود ل RGB، نرجعه مرة تانية من اللاب كولر لل RGB عشان نقدر نشتغل بقى على الكيرفات وعلى اللي هي الادجستمنت لير، لان لو فضلنا على اللاب كولر مش هنقدر نشتغل عليها. هنروح في الاول عند الكيرف ونعمل تصحيح لوني. هنروح عند اوتو اوبشن، هشرح لكم ان شاء الله درس لتصحيح الالوان بشكل سريع. هنعمل صح عند فاين دارك اند لايتن والثانيه. بعد كده خلاص كده عملنا ايه؟ عمليه تصحيح لوني. هنروح بعد كده هنختار السلكتيف كولر. نبدأ. طبعا انتوا بتختاروا زي ما انتوا عايزين اللون الأحمر تمشوه أكتر، أي حاجة حمراء في الصورة تمشوها ناحية السيان، والماجنتا هنمشيها أكتر للماجنتا، واليالو نمشيها أكتر ناحية البلو، عكس اليالو بلو عكس الريد سيان. راجعوا دروس السلكتيف كولر، شرحت القائمة دي بمنتهى التفصيل. هنروح عند السيان نزود السيان، وفي السيان وفي الماجنتا نزودها، وفي اليالو كمان هنمشيها ناحية البلو. راجعوا قائمة Selective Color، شرحتها بمنتهى التفاصيل المملة. بعد كده هنروح عند البلو وهنزود فيه السيان، وكمان اليالو هنقللها ونخليها ناحية البلو أكتر، وهنزود الماجنتا. وهنروح كمان عند البلاك، وممكن نشتغل شوية نخلي مناطق البلاك عندي سيان فيها أكتر وماجنتا فيها أكتر كده. وبالنسبة لليلو ممكن نخليه مايل سنة للأصفر، والبلاك هنشوف يعني كده. تمام، بعد كده هنروح عند مرة تانية هنجيب الكيرف وهنبدأ نعمل شوية كونتراست
راجعوا برضو درس الكيرف، أسرار الكيرف وأسرار الليفل، كل الأسرار دي في سلسلة دروس أسرار التصميم. هنروح عند البلو ونعلي البلو شوية في مناطق الشادو، وهنا نقلله في مناطق النور، عشان احنا دايما المناطق اللايتنج بتكون مايلة أكتر للأورنج والأصفر. لو رجعتوا درس الكيرف هتفهموا اللي أنا بقوله. بعد كده هروح عند color balance. لو عايزين نعمق الألوان في الميدتون، مناطق الميدتون هنزود السيان والبلو فيها، ومناطق الشادو كمان هنعمل المناطق الشادو اللي هي المناطق الغامقة في الصورة هنزود كمان البلو، عفوا هنزود البلو، وكمان ممكن نميلها شوية للأخضر عشان متبقاش الدنيا كلها مزرقة معايا. وفي مناطق الهايلايت مشيها ناحية الأحمر والأصفر أكتر، عشان النور اللي جاي من الشمس بتكون الأشعة صفراء برتقاني أحمر وكده. خلاص كده خلصنا. نجمع بالشيفت التأثير كله ونعمل الكنترول جي، وهنقفل التأثير قبل وبعد. بصوا الصورة اتحولت بطريقة رائعة جدا ومشبعة وألوانها حلوة جدا. حابين تقللوا التأثير تمام قللوه، عايزين تخلوه نسبته 100%، عايزين تقللوه عن 100 زي ما انتوا عايزين. تمام، خلصنا كده الأكشن. نروح عند قائمة الأكشن وهنعمل ايه بقى؟ هنوقف التسجيل. كل الخطوات اللي احنا عملناها دلوقتي اتسجلت جوه الأكشن دي، كل الخطوات اللي احنا عملناها بالظبط. خلصنا كده تمام، حلو قوي. طيب عايزين نجرب الأكشن ده شغال ولا لا. هنعمل ايه عشان نتأكد ان احنا شغلنا مظبوط؟ هنروح على صورة تانية اهي، خلاص، وهروح بالاكشن احدد الصورة في البداية، ولازم تكون راسترايز مش سمارت اوبجكت، مش هتنزل على السمارت. ونروح عند الاكشن خلاص، وهنضغط على علامة البلاي. بصوا يا سلام، يعني بمنتهى البساطة اتحولت. عملنا الفلتر مرة واحدة وسيفناه كأكشن واستخدمناه ملايين المرات على ملايين الصور، وده بيسهل علينا الشغل. أتمنى أن الدرس النهاردة يكون مفيد وتعلمتوا فيه فنيات وتقنيات مهمة جدا. أتمنى منكم التطبيق، اشتراك في القناة، لايك وتعليقات كثيرة جدا علشان توصل الفيديوهات لأكبر عدد من الناس. أتمنى أن انتوا تطبقوا وتشاركوا في مسابقات الكالر جريدنج. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.